يا مساء الفل، مساء الجمال، ازيكم؟ وحشتوني كتير كتير. لو اول مره تشوفي القناه ما تنسيش تعملي اشتراك وتفعلي زر الجرس وتعملي كومنت حلو، ما تنسيش اللايك عشان ترفعي الفيديو. تمام. فاول حاجه عملتها كنت ناسي اعملها قبل رمضان، يعني في حاجات كتير كده وقعت مني ما عملتهاش ما جهزتهاش، فمن ضمنها الشربات. آه، احسن طريقه تعملي بيها شربات عشان ما تتزنقيش وتنجزي بسرعه ان انت بتعملي كميه شربات وتركنيها في التلاجة. فانا هنا جبت كيسين سكر، حطيتهم في حله، حطيت عليهم الميه، وسبتهم يغلوا على النار. تمام. واحط لهم ليمونه يعني اعصر عليهم ليمونه، واسيبهم بقى ايه لحد ما الشربات كده يتظبط معايا. ممكن لو عندك عسل كلوكوز تحطي معلقه، تحطي معلقتين، بيظبط الدنيا برضو في الشربات بتاعك. نقلبه واحطه على البوتاجاز بقى واشوف انا هعمل ايه. يعني الكلام ده عملته اول يوم رمضان، مش النهارده، يعني انا عاملاه من اول يوم رمضان ومجهزاه. فهنا كان عندي كيس كنافه في الفريزر، طلعته، ابتديت قطعتها وكسرتها وكده، وبعد كده شفت بقى حطيت لها، سخنت السمنه، جبت الصينيه دهنتها سمنه، وبعد كده حطيت الباقي على الكنافه يعني. وافضل بقى اقلب لحد ما الاقيها كلها اتشربت سمنه. هي حلاوه الكنافه ان هي تبقى بتشر سمنه كده وبتبقى جميله. فانتي هنا هتحطي البتاع وتسيبيها لحد كل شعرية فيها تتملي دهان وكده، تقسميها نصين وتبتدي تحطي في الصينية. فانا هحط نص الكمية، اضغط عليها كويس جدا، وبعد كده ابقى احط النص التاني. طبعا في حشو يتحط في النص ما جاش في التصوير، ملناش دعوة بيه. هوريلكوا في الاخر كده في قطعة الكنافة وهي فيها الحشو يعني. المهم ان انا حطيت نص الكمية. طبعا بتضغطي عليها بقى، يا بتجيبي صينية يا بتجيبي كوباية يكون قعرها مسطح تدوسي بيها علشان تبقى مضغوطة كويس، او صينية اصغر منها بتحطيها جواها فتدوسي على الكنافة، تدوسي عليها بيها. بتدوسي عليها بايدك حسب بقى قوة يعني الضغط بتاعك انتي. انا هنا عندي ايدي الهندي نضيفة، مش بستخدمها في التوم خالص ولا بستخدمها في المطبخ. انا الهون ده جايباه اساسا عشان لما يبقى عندنا اسبوع وكده بدخل اخبط بيه، انا بحب العب بالهون كده في السوق، مين عيل زي كده. المهم ان انا حطيت المكسرات بتاعتي، حطيت معلقه سكر بودره وجوز الهند وزبيب وفول سوداني، وبعد كده رحت حاطه نص كميه الكنافه التانية، ابتدي اضغط عليها برضو. هو اهم حاجه في الكنافه عشان تطلع حلوه معاكي ان انتي تضغطي عليها كويس جدا عشان تطلع مظبوطه معاكي، ان هي ماسكه في نفسها كده وحلوه. المهم بقى ان احنا نخلصها، يعني نضغط عليها جامد ونشوف بقى هنسويها بقى. في ناس بتحب تسويها على البوتاجاز، يعني في ناس استاذه في الموضوع ده ان هي تسوي الكنافه على البوتاجاز كده، تلف الصينيه وبعد كده تقلبها وترجعها تاني على الناحيه التانية يعني وكده. بس الموضوع ده انا مش بحبه، يعني بحب ادخلها الفرن واسيبها مع نفسها. اي نعم بتهلك، تفضل في وقت كتير يعني، بس لو انتي مشغله الفرن فبالنسبه لك مش بتاخد وقت، يعني انتي بتبقي مشغلها على صواني تانية فهي جنبيهم كده، مش حوار يعني. المهم يعني احنا دخلناها الفرن، اول ما طلعت اسقيها بالشربات وابتدي نقطعها في الصينيه. انا طبعا ولا قلبتها في صينيه تانية ولا عملت اي حاجه، هو كان الاصح ان انا اقلبها في صينيه تانية وابتدي ايه خلص. بس كنا بنجهز الفطار كمان، كان وقت المغرب خاصه جدا، ف كنا بننزل الاكل خلاص، فقلت اعملها اغطيها واسيبها شويه. فانا حطيت لها الشربات عشان تبقى طريه شويه. سيبيها متغطيه، يعني غطيها بورق فويل بصينيه تاني باي حاجه. انا بحبها طريه زي جدي ما كان بيحبها، كان بيعملها تخينه وطريه، كان بتبقى تحفه. الله يرحمه. المهم يعني ده شكل الكنافه ودي الحشوه بتاعتها. تنسينيش بقى بالاشتراك وتفعيل زر الجرس والكومنت الحلو.